Hi les amis، صباح الخير. فاش تشوفوا عيني منفوخين عرفوا بلي انا فايقه بكري. شوفوا دايرة زيف حياتي، دايرة ميكا شعري، جاية للحمام. اليوم فيقاتني ماما مع 8 وانا شحال هادي ما بقيتش فقت بكري. عرفتي شنو نتفكر دابا؟ تفكرت فاش كيبقى نهار العيد وكيفيقونا والدينا مع 7 الصباح، كنجيو للحمام كيكون الحمام باقي ساد وكنبقاو نتسناو الحمام يحل. وحق الله نفس الاحساس. ودابا كنحس براسي ناري مقلوبة. البارح نعست حتى 4 الصباح، فقت اليوم مع 8، ناري كنحس براسي غندخل الحمام، غندخل السخون وغنكاوي. ايوا les amis، اليوم غدوز معايا هذا النهار، عندي بزاف ما يدير هذا النهار. داكشي علاش قلت غادي نجي للحمام بكري باش نحيدو عليا. شوفوا les amis، كلشي باقي ناعس، الدنيا كتصفر، غير حنا اللي فايقين. ماما جابتني لواحد الحمام جديد، قالت لي واعر. انا دابا غندخل نشوف واش واعر ما واعرش. تحمحيمه فن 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 فن. ماما داتني لواحد الحمام صغيور ولكن عرفتو سخون وكسخون بالعود، واحد التحمحيمه فن. عمت غير انا ماما في الحمام، يلا خرجنا ما تعطلناش دغيا دغيا. دابا راه باقي الحال. دابا لازم غنمشي للدار، غادي نشف شعري ياكو وصافي. من بعد غادي نخرج حيت بغيت نمشي ندير les faux ongles. شحال هادي ما تهلاش في راسي، توحشت ندير الضفيرات، بغيت ندير في ايديا ورجليا. راكم عارفين دابا دخل الصيف، ما عرفتش واش دخل الصيف ولا ما دخلش الصيف، ولكن بعدا حنا عندنا الحرارة. حنا دابا شي شهر وهي عندنا الحرارة، حنا دخل عندنا الصيف. بغيت نمشي ندير بيديكور وندير les faux ongles في رجليا باش هكا كتبقاو تلبسوا سنيدات كيبانوا رجليكم زوينين وصافي. هذا النهار انا مخصصة لهذا الشيء، وبغيت نمشي ندير شوية ديال ال shopping. ما بقاوش عندي الحوايج الصراحة. غير مشيت للمول درت ال shopping، شوفوا شريت بيجامه جديدة من المول، شريت واحد البيجامه فنه من ليفتيز، شريت واحد الكسيوه. ولكن بغيت نمشي نشري حويجات حيت انا وليت غليظة، غلاضيت، مابقاوش كيطلعوا لي سراولي، مابقاوش كيطلعوا لي سراولي. عرفتي عندي عرارم ديال السراول، شي جوج ديال السراول اللي بقاو كيطلعوا ليا، الشيء الاخر ما بقاش كيطلع ليا نهائيا، ما بقاوش عندي الحوايج. وقلت غادي نمشي نشري شي لعيبات. طلعت للدار غادي نشف شعري. شوفوا اصلا راه هو بدا كينشف، ولكن بغيت ندير ليه سيروم باش ينشف ليا زوين. غادي نشفو بشوية بالسوشوار، ندير ليه شوية السيروم غير لتحت، حيت لتحت انا شعري الفوق دهني ولتحت كيبقاو ليا هاد les pointes ناشفين. كندير لهم السيروم باش فاش كينشف كينشف زوين، ما كينشفش مشوك، فهمتوني؟ شعرها les amis ودرت ليها الضفيره. انا شوية غادي نحلها غير باش يعطيني ال volume. دابا نوريكم شنو غادي نلبس. غنلبس هاد السروال هذا، هاد السروال كنحماق عليه، كيجي pas téléphone من التحت، وغنلبس تيشيرت بيض صافي. فاش كنكون خارجه ما كنبغيش نبقى نقلب بزاف، كتبان لي اسهل حاجة هي jean و tricot بيض. بغيت نوريكم الكسوة خديت البارح من ليفتيز، خديت البيجامه. شوفوا كيبانش لكم مزيان السروال، باش نوريكم السروال ديالها زوين. خديت هذه من ليفتيز البارح ب 200 درهم. فن فن، عرفتو الثوب ديالها زوين، حمقاتني. هادي حتى هي واعرة، هذيك سواياك ماشي combine، حيت البارح ما قيستهاش. كسيوه كتجي بحال هكا، كتجي طويلة، شفتو؟ صافي كتجي زوينة في اللبسه هذه. دابا هكا ما تحقروهاش لشتوها هكا، ولكن تلبسات غادي تجي فنه في اللبسه. ما غاديش نلبسها اليوم حيت ما دايراش la cire، مرة اخرى ونلبسها. غادي نديرو مكياج خفيف، اخف مكياج تقدروا تشوفوه في حياتكم. اهم حاجة قلت نجمع هاد الشعر باش ما يدرونجينيش، ندير لها غير بحال هكا غتجمع، اصلا ما صدقاتش ليا بلاتي. صافي غنديرو l'écran. هاد l'écran ويلي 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 داير بحال المدغيه، وسخت شعري ويلي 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 الحالة. عرفتي انا هذيك ديال بغا يزرب تعطل، اللي زرب تعطل هي ديالي انايا، ولكن ما تخرجوش بلا écran، كاين الشمس والله. هاد l'écran كتخلي لي واحد اللمعة زايدة في الوجه، وانا ما كتعجبنيش، كيولي كيبان وجهي بحال عرقان بحال مزيات. شفتو؟ صافي غادي ندير la poudre. هاد la poudre شراتو ماما بقريب شي 10 دراهم عند شي مول الكروسه، حيت انا ما كنشريش هادشي، ما كنشريش la poudre، ما عرفتش علاش. زوين واعر. المهم انا اهم حاجة عندي هي ما كنعوضش الحبوب. عرفتوا شحال انا كندير؟ والله ما كنعوض ديال الحبوب وهكا كينشف، فهمتوا؟ بدا بحال داك الطالك، عرفتوه؟ بحال الطالك كيحيد لي غير الدهون الزائدة، كنغطيهم حيت ما كيعجبنيش وجهي بقى كيبان كبير بزاف. وغادي ندير blush. شنو هو ال blush هذا؟ فاش كنبغي ندير مكياج خفيف كندير هذا واعر البنات. هذا blush liquide خطير، ما كيخليش لكم la trace، وفيه SPF. شوفوا فيه SPF 15 واللون ديالو طبيعي. نقيطه هنايا، شوفوا انا بغيت درت هنا وما درت هنا باش تشوفوا الفرق. اللون ديالو زوين، كتبان بحال طاح عليك السر ما دايرة والو. شفتوا اللون ديالو شحال زوين؟ شوفوا الفرق بين هنا وهنا، اللون ديالو فن، رائع. صافي les amis، المكياج ديالي. دابا غنطلق معكم شعري بالزربه، يا ربي غير هاد les boucles يكونوا صدقوا ليا. يلا يلا يلا، زيد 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 زيد. صافي صادقين، ça va حسن من الشعر هابط، بعد هكا كيجي فيه شوية ال volume. شفتوا؟ صافي غادي ندير شعري بحال هكا وصافي. ها هو شعري واجد. نمشي ندير طوانكي وندير خاتمي، ما كيعجبنيش نبقى خارجه بحال هكا قرعه. وصافي وغادي نخرج على زعما. جات فاطمة الزهراء الصالون غدير لي الشفار، ما بغاش تبان معايا، قالت لي طالع عليا الدم ما تبينينيش. ايوا صافي اختي اللي بغيتي. شوفوا شعري ضفرت ولا ساعة تحلو دوك الضفيرات ما بقاوش. نطلب فاطمة الزهراء بغات دير لي شي ضفيرة. وصافي عاد من بعد غادي نمشي ندير le gel في معارف. تحيد لي ال moustache، راه تحيد ما نديرش كنحسب ليها، ما قلت لك بغيت تحيد لي ال moustache. شكون اللي ما عندوش ال moustache؟ راه كلشي عنده ال moustache. هادشي قلت ما باغاش ندير. يا ربي، الله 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 الله. عندي ال moustache بزاف، خليته كبر، كنت باغا ندير اللحية. عرفتي مشيت الصباح الحمام ضربت بواحد التحميمه واعر مزيان. مشيتي بكري؟ الله يا ربي، الله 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 الله. شوهتينا في هذا ال live، تشوهت moustache. هذا ماشي live. شنو vlog؟ صاحبك live. بقى ليا غير live. دابا لازم فاطمة الزهراء غدير ليا الشفار. شوفوا avant كنبان قرعه، كدير ليا غير في الاخر، كدير ليا غير نص ديال العين. عرفتوا كتلبهم ليا واعرين واعرين واعرين. شحال كديريهم؟ نص ولا كلهم؟ كلهم ونص. نص 25 وكلهم 50. عرفتوا 25 درهم جاو داروا النص، كيجيو فنين. انتما شوفوا انا غنديرهم وغنوريكم كيجيو كيحمقوا. كيفاش كان معايا ريحان؟ اهلا les amis. تركتها هزيتها معايا باش تونسني، قلت لها يلاه معايا، كانت غير في الدار ناعسه، قلت لها يلاه معايا منها نبدلوا الجو نفوجوا شوية ونضحكوا، ومن هادشي معايا ندير الضفار. شوفوا les amis ما وريتكمش الشفار كيفاش جاوني. فاطمة الزهراء كتسرع ليا الشفار. شوفوا شعري ما ضفرتوش، صافي قلت نصايبو حسن. اصلا شحال هادي ما بقيت صايبت شعري، وقلت لها صايبي ليا غير touching خفيف وصايباتو ليا زوين. بغيتو تصايبوا الشفار، فاطمة الزهراء عندها صالون فريد الولفه، حدا ال terminus ديال 20. الا بغيتو بحال هادو غير نص، هادو ماشي العين كاملة غير نص، كديرهم ب 25 درهم. الا بغيتو العين كاملة 50 درهم. عرفتوا دابا انا ميته بالجوع، جينا باش نتغداو، غير هبطوا نتغداو عاد غنمشيو للمعارف نصايبوا le gel. ديك الصوب التفايه، عرفتوا هاد الكسكس باينة فيه كيشهي، بهاد القهوة عامرة كاع الناس كياخذوا كسكسو. وريحان خدات pistachio. ريحان ما عندهاش مع ماكله ديال الدار. انا خديت كسكسو باينة فيه كيشهي وكيجي معاه اللبن، ويلي ويلي عطيني شوية ديال اللبن. جينا عند نورا، ما يمكنش نورا شحال ظريف، خاصكم تجيو عندها للصالون. عرفتو كتدخلوا كتبقاو فرحانين، كتهلا فيكم، كتشوف تحسوا بها فرحانة بكم مسكينه والله. غادي ندير بيديكور على رجليا، وغادي ندير les faux ongles الايد ديال رجليا. صافي غندير غير شي حاجة simple، نتوما عارفين ما كنديرش داكشي chargé. نجيو عند نورا كاينه في المعارف، غنوريكم الصالون ديالها وغندير لكم promotion وخدمتها زوينة غتهلا فيكم. قولوا جيو عند سلمى غتهلا فيكم. صايبت رجليا، دابا غادي نصايب ايديا. شوفوا ايديا قبل حالتهم، غادي ندير واحد ال design زوين نخليكم التصويره ديالو. ودابا نورا غتقادوا ليا، غندير غير les faux ongles. المهم شوفوا avant، من بعد غادي نوريكم après. شوفوا الفورمة اللي درت، نفس الفورمة اللي كندير ديما، ولكن هاد المرة درتهم شوية طوال، جاو فنين. شوفوا لي غير الفورمة شحال داكشي زوين، شحال داكشي متقون. دابا عاد غادي نصبغوهم وغنديروا ال design. شوفوا شحال جاو زوينين ما شاء الله، عرفتوا حمقوني حمقوني حمقوني، جاو فنين هادو. غير les faux ongles كيبان بحال baby boomer، جاو واعرين cute زوينين، كيبينوا الايديات نقيقين، جاو cute. خاصني نوريكم الايد الاخرى. شوف فنين فنين فنين. ريحان les faux ongles ديالها، شوفوا انا واش تقريبا درنا نفس la couleur، غير انا شوية فاتحة عليها. درنا ال nude. يعني درت rond، هي دارت carré. انا وسلمى ديما هي ديما قلت لهم ديما انا انا carré pointu. جاوها زوينين بصحة. خرجت على برا حيت لداخل كاينين الناس وانا كنحشم د واحد الناس. المهم les amis شوفوا اللي جا شحال جا كيحمق، جا فن، وحتى رجليا جاو زوينين، جاو فنين. البيديكور ما يمكنش شحال كيحكوا رجلي مزيان. عرفتوا انا فركات ليا رجليا، فركاتهم déjà رجلي كانوا نقيين وقلت راه ما غيخرجش منهم الوسخ، راه نقيين، ولكن حتى فركاتهم واحد الفركه خرج منهم الوسخ، تصدمت بقيت كنشوف. صراحة les amis الخدمة ديالهم زوينة. شوفوا ها هو الصالون ديال نورا بالي ليف اي، راه كاين في معارف حدا ماكدو، قريب لماكدو. انا غادي نقول لكم les promotions اللي كاينين باش تعرفوا. La faux ongle avec le vernis permanent, 80. Si elle fait le design, 10 dirhams, 10 dirhams. ها نتوما les faux ongles بال vernis permanent ب 80 درهم، والا بغيتو ال design كتحسب لكم ب 10 درهم الصبع. و les cils normal 40 dirhams. les cils normal 40 درهم، les cils en soie 200. 200. نتوما مرخص معاكم بزاف، les cils en soie 200 رخيص. بيديكور c'est combien؟ 80. بيديكور 80 80 درهم. عرفتوا عندهم بيديكور زوين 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 زوين، خاصكم تجيو تجربوه. عندها واحد البنت كدير بيديكور واعر، حتى هذا ماشي الجهد وغير les faux ongles زوينين، حتى الجل فين تيديرها عند نورا كتصايبو زوين، غير حيت انايا كيجيني الجل ثقيل كنرتاح في انا كنرتاح في ال faux ongles اكثر. وصافي les amis انا غادي نخلي لكم numéro التليفون د نورا باش الا كنتو جايين بغيتو localisation تصيفطها لكم، sinon بغيتو تشدو rendez-vous، لكن تقدروا تجيو اي وقت بلا rendez-vous. وصافي هادشي اللي كاين وبالصحه والراحة. Next day. هاي les amis شوفوا انا يلاه فايقه من النعاس عاوتاني. هاد الايام كنصبح عليكم ولكن كنفيق بكري، وفاش كنفيق بكري كنبغي نستغل الوقت ال maximum باش ندير شي حاجة. البارح قلت لكم غنمشي نشري الحوايج، وفاش جيت للدار لقيت la commande ديال Fashion Nova وصلاتني، منها هاد l'ensemble نيت اللي انا لابسه دابا نوريه لكم. وصلوني بزاف ديال الحوايج فنين، قلت صافي بلا ما نشري الحوايج نبقى نضيع فلوس. بغيت نمشي نشري sac وصنداله، وصلوني حتى الصنادل والصيكان، ولكن عيني في واحد ال sac والصنداله في درب السلطان، وقلت لماما يلاه نمشي انا وياك هاد الصباح. صافي فقنا بكري غنمشيو نضربوا دوره في درب السلطان نشوفوا شنو كاين، ولا عجبتني شي حاجة نشريها. هاي ماما غطلع. صباح الخير. صباح الخير. صباح النور. صباح الفل. واش تعاودي؟ حنا غادي لدرب السلطان نتقداو. شنو شنو ماما؟ ايوا شنو داكشي اللي خاص؟ شوف القصري ديال الدهب. شنو عندي؟ زوينة هاد الصنداله. انا ماما نفطروا، يلاه كيحطوا لنا الفطور. عرفتوا من الصباح حنا كندوروا في درب السلطان، سخفنا بالدوران. Les amis جينا القصريه ديال الذهب، المكان المفضل ديالي. شو انا دابا عينيا كيحوالو كنبقى ندير هكا. واو هادشي رائع. والله جينا من درب السلطان، ما يمكنش ما قدرتش نصور لكم بزاف حيت راكم عارفين درب السلطان كتكون الدنيا مخلطه، ماما كتقول لي جمعي تليفونك الشفاره. جيت للدار نعست، غسلت وجهي، عرفتي وجهي جا كله مزيت. عاد دابا فقت وغادي نصور لكم داكشي اللي خديت. خديت داكشي فن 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 فن، درت faillite، ولكن داكشي اللي خديت واعر. بلاتي نوريكم باش نبدا لكم بهاد الصنداله. واو هادي واعرة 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 واعرة. بلاتي عرفتو خديت داكشي اللي زوين اللي غندوز به الصيف. كنت بغيت نشري الحوايج ولكن الحوايج وصلوني. الا بغيتو نبارطاجي معكم الحوايج اللي وصلوني الفيديو غيجي طويل بزاف، ما بغيتش نطول الفيديو عليكم بزاف. نبارطاجيه معكم في يوتيوب، نقدر في la vidéo جاي نبارطاجي معكم الحوايج اللي جاوني Fashion Nova. خديت حويجات فنين Fashion Nova. شوف اول حاجة خديت هي ترى هاد الصنداله ديال سليم. شوفوا شحال فنه، بلاتي نوريكم. شوفوا شحال كتجي كتحمق، شوفوا ال qualité ديالها واعرة. هادو ال high copie، ماشي ال original bien sûr، ولكن ال high copie. شفتوا فنه فنه، كتجي في الرجل فنه. قيست noir، ولكن خديت هاد ال marron جاني احسن من noir. déjà خديت من Fashion Nova واحد الصنداله في noir، ما بغيتش ناخذ noir بزاف، خديت هادي واعره. هادي خديتها ب 1000 درهم، كتستاهل، فنه فنه فنه. هادو عرفتوا ما ضايعينش بزاف، انا ما كيعجبونيش الحوايج اللي ضايعين. باش نوريكم الحاجة الثانية فينا هي. الحاجة الثانية اللي خديت هو هاد البزيطيم هذا ديال Louis Vuitton، مدرح bien sûr، كلشي اصلا كيهز المدرح. شفتوه كيجي فنيون، بدلت داك البزطام اللي عندي، شوفي les cartes ديالي وداك الشيء. هذا خديته ب 100 درهم من درب السلطان. درب السلطان فيه كلشي. خديت تقاشر حيت التقاشر كيتوضروا كيطيروا. خديت هاد الصنداله ديال Louis Vuitton حتى هي فنه. عرفتوا هادي في الرجل شحال جاتني كتحمق، جاتني واعرة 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 واعره. شوفوا شحال فن، وحتى la qualité ديالها واعرة. هاد لازم حتى خديتها ب 1000 درهم. بغيت نقول لكم سميت القصاريه اللي مشيت لها، ماشي عزيزه، واحد القصاريه اخرى كان ما عقلتش على سميتها، ما عقلتش، ماما اللي داتني الصراحة. حتى هي كتجي في اللبسه فنه واعرة واعرة، ال qualité ديالها واعرة. اخر حاجة خديت، ماشي اخر حاجة، لا، احسن حاجة خديت واللي درب السلطان كامل درتو، قضيت القصريات كاملين ديال درب السلطان وانا كنقلب عليه. وانا سبحان الله العظيم ديما كنمشي لديك الحاجة اللي صعيبه. عرفتو كانوا بزاف ديال الحوانت، وبزاف ديال الحوانت عندهم الصيكان واعرين، عندهم الصيكان كيحمقوا، وانا داك الصاك اللي كنت كنقلب عليه ما لقيتو حتى شي حانوت. حتى لاخر حانوت دخلت لواحد القصاريه ما كيبيعوش فيها الصيكان، كيبيعوا فيها المواقن، وكان فيها حانوت واحد هو اخر حانوت وغنخرجوا بحالاتنا ونلقى عنده. شوفوا شحال زوين، شوفوا شحال cute، شوفوا شحال كيحمق، شوفوا شحال زوين، شوفوا واعر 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 واعر. دابا انا لقيتو كبير، ولكن انا كنت باغا هاد la taille، هاد la taille هي اللي كنت باغاها صغيور، حيت انا كيعجبوني السيكان صغيورين. شوفوا شحال فن، واعر بزاف واعر بزاف. هذا حتى هو خديته ب 1000 درهم، ولكن راه كيحمق كيحمق كيحمق. كاينين سيكان رخاص 300 درهم زوينين، ولكن هذا ما كاينش، كاين عند محل واحد خديته انا. السلام عليكم. هذا غنلبسو مع الصنداله matchy matchy، بحال هاد ال marron اللي في الصنداله غامق شويه، لا بحال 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 ياكو، بحال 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 بحال. اخر حاجة واللي ما يمكنش نمشي لدرب السلطان ما ناخذهاش، ما يمكنش. انا اصلا كنمشي لدرب السلطان كنعرف راسي غادي ندخل لديك القصريه ديال الذهب. بلاش نوريكم، هادي ديال ماما، هادي خاوية حيت ماما دارت السلسلة ديال العنق. هادي ديالي صافي. كنكون غادا معوله انني ما غاداش نشري هاد الشيء، غادا معوله نشري. انا اصلا كنت غادا معوله باش نشري هاد الصاك، حتى الصنادل ما كنتش معوله عليهم الصراحة، كنت غادا معوله على هاد الصاك، غنشري هاد الصاك وغنرجع في حالاتي. ولكن راه كتمشي حاجة كتجرك الحاجة، حاجة كتجرك الحاجة، حتى كتلقاي راسك دايرة faillite وجاية، ولكن ما جاياش ندمانه. هادو كيحمقوا. دابا انايا عندي واحد السلسلة، ولكن ما ماشي ديال كل نهار. هاد الصغيورين كيجيو ندير كل نهار، فهمتوا؟ كيعجبني هكا تبقى شي حاجة في عنقي زوينة. وهادو بحال بداو كيطلعوا لي في راسي، درتهم بزاف، كنبغي نبدل. عندي واحد السلسلة اخرى فيها القلوبه، ولكن ما عندهاش طوانقها. وفاش مشيت بان لي هاد l'ensemble، انا غنوريه لكم، كيحمق كيحمق. بلاتي شوفوا كي نحيد الروسي، شوفوا شحال زوين. ما عرفتش شنو سميت هاد الموديل، مشات لي سميتو من بالي، ولكن راه كيجي واعر، كيجي واعر، كيجي خطير. صافي بانت لي هاد السلسلة طوانقها، وانا نلصق الماما واحدة ديك الفيترين، قلت لها دخلي تشطري مع الذهيبي، انا ما غنمشيش لما ديتهاش. وصافي لازم تشوفوا شحال فنه، كتحمق كتحمق كتحمق. هاد السنيسله كتجي لاصقه على العنق، ماشي بحال هادي كتجي هكا مدليه. انا غادي نلبسها ونوريكم كيفاش كتجي. صافي بغيت نبقى نبدل هادي وهادي، تنشري ان شاء الله شي وحده اخرى، يجيب ربي الرزق ونشري شي وحده اخرى نبقى نبدل بيناتهم. شوفوا الطوينكات ديالهم، ماما كتقول لي ما تاخذيش هادشي اللي فيه الحجر، ولكن انا هادشي هو اللي كيعجبني، كيجيني ديال البنات، داكشي الاخر كيجيني ديال العيالات الكبار، فهمتوا؟ انا غادي نلبسهم وتشوفوا شحال كيجيو زوينين. انا زعما كيجيو فنين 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 رائعين. شو طوينكات كيجيو زوينين، كيجيو هكا باينين، كيجيو زوينين زوينين. حيت انا كيعجبني الذهب. نحيدو هاد الشيء نديرو هادو، خاصني نمشي عند ماما. المهم انا نوريكم فحال هكا، هي ما كتجيش هكا مدليه، هي كتجي فحال هكا. بلاتي نقاد، شفتوا؟ كتجي فحال هكا، يعني تقدروا ديروا هادي وديروا تحت منها شي سنيسله اخرى. انا نقدر ندير هادي وهادي، ولكن انا ما كيعجبنيش داكشي يكون chargé بزاف، داكشي علاش غادي نديرها غير بوحدها مع الطوينكات ديالها. ايوا يا les amis، بارطاجيت معكم هادشي اللي شريت، قولوا لي شنو اكثر حاجة عجبتكم في les commentaires. Sinon بالنسبة للناس اللي حتى هما كيبغيو هكا يفرحوا راسهم، يشريو شي حاجة لراسهم باش يفرحوا، الناس اللي كيقلبوا على خدمة ما لاقيينش خدمه، الناس اللي جالسين غير في الدار، غنعاود ندوي لكم على الخدمة اللي كنت دويت لكم عليها في la vidéo ديال العيد. الناس اللي تفرجوا في la vidéo ديال العيد هما اللي غيكونوا عاقلين. الخدمة مع اوريفلام، هاد الخدمة تقدروا ديروها غير من داركم وغير من التليفون ديالكم كيف ما كنت قلت لكم، وما غتاخذش لكم من وقتكم، وتقدروا بهاد الخدمة تدخلوا salaire اللي كبير. انا غنخلي لكم واحد les screens ديال الساليرات ديال الناس باش تعرفوا علاش كندوي لكم. قد ما خدمتو مزيان قد ما ال salaire ديالكم كيكون طالع مزيان، يقدر ال salaire ديالكم يوصل حتى ل 3 المليون، 2 المليون، ولكن خاصكم تخدموا مزيان على راسكم الا بغيتو تدخلوا salaire اللي مزيان. حاجة وحده اللي خاص تكون عندكم هي la carte nationale. الناس اللي ماشي adultes ما يقدروش يخدموا هاد الخدمة. Sinon كنتي باقا كتقراي خاص تكون عندك غير la carte nationale، تكوني فايته 18 عام، كنتي جالسة في الدار وبغيتي تعاوني راسك، كنتي déjà خدامه وبغيتي تضاعفي المدخول ديالك، بحال مثلا كتخدمي نص نهار وكيبقى لك نص نهار خاوي، وهاد الخدمة راه مزيانه ليكم. دابا الاغلبية ديال الناس ولاو خدامين غير التجارة الالكترونيه، وهادشي اللي كندوي لكم عليه انا ديال اوريفلام راه ماشي غتاخذوا كاتالوج وتبقاو تدوروا به، راه غير من التليفون ديالكم غتبيعوا les produits غير من التليفون ديالكم. ما تفلتوش هاد الفرصة les amis، انا كل مرة كنحاول نفكركم باش هكا الناس اللي باقيين ما استافدوش يستافدوا، وحتى الناس اللي استافدوا بارطاجيو المعلومة مع صحابكم، مع عائلاتكم، كلشي يستافد. فهمتوني؟ الحاجة اللي تبغيوها لراسكم بغيوها لغيركم باش ربي يضاعف لكم الارزاق ديالكم. الا كنتو intéressés بهاد الخدمة وبغيتو تخدموا على ريوسكم، غادي نخلي لكم contact ديال السيدة اللي غتشرح لكم هنايا كلشي. دخلوا عندها قولوا لها بلي حنا جينا من طرف سلمى قبل الخدمة ديال اوريفلام، هي تعطيكم كاع les informations وتوكلوا على الله، ما تخافوا ما والو. انا راه اي انسانه كنجيبها لكم ثقه، اي حاجة كنبارطاجيها معكم ما كنبارطاجيها معكم حتى كنكون مقلبه موراها وحتى كنشوف داكشي بعينيا عاد كنجي ندوي معكم. وصافي les amis، هادشي اللي كاين هنا. غادي نسالي لكم la vidéo ديالي. هاد la vidéo جا خفيف ظريف، ما بغيتش نطولو بزاف. Sinon في la vidéo الجاي غادي نبارطاجي معكم حوايج ديال فاشن نوفا الا بغيتو، وهكا نخرجوا شي خريجة زوينه. شحال ديما خرجنا على برا، بقيت كنصور لكم غير الدار دار دار دار. في la vidéo الجاي غنقلب على شي activité زوينة ونمشي نديرهم بارطاجيها معكم. واح عليكم، bye bye. ما تنساوش ديروا لي like، commentaire زوين، وتبارطاجيو la vidéo ديالي مع صحابكم.